السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 8:30. رانا vraiment retard، رانا très retard. اليوم رانا le 11، لا رانا le 11، هذه température راها le 11، خاطر الصباح كي نوض تشوف التليفون هذا الطقس راه 11 degrés. الطقس بارد شوية شوية على البارح. البارح vraiment برد الصباح، البارح كانت 7 degrés، اليوم راه 11 degrés، ça va. اليوم رانا le 25 avril، fin de semaine، الخميس، eh oui، ومازال رانا نجرو. نهار تاع اليوم انا vraiment تاع الجري، على بالك راني نايض وغادي وعزجان كيما قال لك، خاطش علاش؟ عندي la paperasse تاع les papiers، عندي تانيك مسكين خوت خويا تانيك عندها عمليه، راه في l'hôpital، donc عندي نخرج توفيق ودعوا لولد خويا، دعوا له الله عز وجل، عنده une petite intervention هنا في l'hôpital. عيط لبو هذاك ما رفدش عليا، شوية ونعاود نعيط له. وعندي la paperasse تاع les papiers. اليوم اللي نطلع la primaire دروك ندفع الجنسية تاع توفيق ونفوت la caserne تاع الهم اللي ما نبغيهاش كاع، غير حدا تما، غير حدا وين غادي ندفع الجنسية في دار الشرع تاع la primaire. OK، ومن تما من la primaire يليق لين نعطوها منا نعاود نولي ندفع النفقة هنا عند في هذه la poste هذه اللي ما فيهاش غاشي بزاف، à part نهار تاع السبت من يكونوا les militaires وكلشي يخرجوا دراهمهم، بيا ما راهش الغاشي زعما في les postes كيما بكري، parce que دروك الناس كاع la plupart des gens راهم ب les cartes تاعهم، فاهم، carte magnétique، تخرج دراهمك تربح. اللي خليني نعاود نولي la poste هنا هذه في هذه تاع كايسون. ولد عمي يا خويا، جهنم خالدين يا ولد عمي. هنا تجي، كنا هنا نجي هنا نخلص هنا نفيرسي هنا، ça y est صبحيه تروح لك صوالحي كاع، من جنسية ولا caserne كاع ما يقديش الوقت باش نروح، فوت صبحيه غير عندهم هنا. Alors que les autres postes normal، كيما هذه هنا تاع البلاد هذه اللي عند la place Carnot، ادخل 5 دقائق، كاين la chaîne تاع دايرين شي نساء وحدهم رجال وحدهم، السلام عليكم، طب طب عطيني ديك الوراقي نعمرهم les coordonnées، السلام عليكم، verser دراهمي تربح. يا ولد عمي تقعد بالسوايع، alors que normalement كاين deux guichets، des fois guichet واحد. هادي المهم خسر وفارق كيما قال لك، évitez vraiment هذا اللي بغا يفيرسي دراهم فتاع كاياسون غير يفوتها باش خاش يفيرسي. كاين شو نعطيكم deux conseils، كاين la poste هذه اللي عند وين كان طاير كيسموه جيلبرت حدا le restaurant باشا، وكاين ثاني كلمة الاخرى كيقولوها تاع قرابة وراهم وين كانوا بكري يبيعوا الحوتوش. هادو زوج تاع les postes اللي تفيرسي tranquille، surtout تاع القرابه. تاع القرابة كونك هاني كي تروح عربي ما كان حتى واحد، خاطرش علاش؟ mais من الناس ما تخرجش منها، ما كانش des fois قليل وين يجيبوا فيها الدراهم، c'est les postes صغار. و même هادي تاع كاياسون صغيرة بصح طالع. ولا قلت لكم النهار تاع اليوم vraiment نهار chargé محاينك والله. شحال نتقهوى هنا ولا نطلع نفيرسي قبل ولا والله راه تالفه. Bon تالفه يا محاينك. عند البوكابس هنا خير من البوكابس عند عمك البشير. البوكابس وخليفتها على الله هكاك ونروحو ناخدو صوالحنا. القم تاعي راه هنا حاضر ولا جايين؟ شوف صباح الخير، هايا لاباس؟. اميرال وال sac à dos تاعه. Système les DZ. امنوني مع من تلاقيت، راني نتقهوى انا وخويا هنا، تلاقيت مع خويا علي تاع village عبوا وراه معايا عليلو. انا جاي وداير لي بلاصتي، جاي خويا وداير لي قد تاعي ما عرفتهش. شحال البارح حوس عليا وما لقانيش، واليوم شوف سبحان الله، malgré كنت شوية تاع retard كان يقالع فينا خونا علي ثاني، خونا متغرب راه مقيم بفرنسا. نسلموا على كاع الجالية تاع ليون اللي مقيمين في ليون 69 ليون. نسلموا على ناس ليون بالبزاف، ونسلموا كاع اللي راهم يتبعونا من ليون، خوتنا تاع فرنسا، نسلموا عليكم بالبزاف. خويا علي كي راك داير سي علي؟ بس في هذه الساعة الحمد لله. ما بقيتش على خويا علي؟ لا لا لا، جيت في ال rendez-vous كنت prévu. نيشان والله لقيت عملية في بلاصتي. خويا جا البارح عوس عليا هنايا، خلى لي numéro التليفون، الله يبارك ما شاء الله. والله لا فرحت، وعلي انسان على بالكم ما شاء الله، الناس les hommes. وعباك علي تحسب راني نعرفه pendant des années، والله العظيم يدخل في القلب. علي خويا بغيت تقول لنا كلمة خوتنا les DZ، تقول لهم على الاميرال وعلى les vidéos تاع اميرال. ايوا. كنت تتفرج ملي كنت في الغربه. تبعت خونا اميرال depuis longtemps، وانا ولد بلاد مغداوجي. ايوا جيت pour les vacances هنا، قلت غير نضرب دوره ونشوفه. ايوا ربي يوفق، ودرت rendez-vous ونعرف البلايص ونعرف ال repère تاعه. ايا طاكليته جيته الصباح وضربته وتبادلنا ولا changé beaucoup de moments ensemble sur tous les dossiers، هضرنا وهذا ما شاء الله، الله يبارك. انا مقصر والله مقصر، malgré شوف يعني جاي الصباح وانا نهضر الخواط ولا عندي خواغط، وخويا علي غير يسمح لي parce que انا دوك نروح عندي paperasse تاع les papiers، يعرف هو déjà راه فايت عليه، هو ثاني راه مع خواغط هنا كيما انا راك تعرف مع les DZ. Alors والله لا قصرنا bien. وعلاش انا نقول لكم فيها، شوف les vidéos ها رانا مع خونا علي من ليون. نقول بلي خوتنا les DZ مرحبا بكم كاع، وخوتنا اللي راهم يتفرجوا les vidéos تاعنا، وحنا رانا نديرو كيما قال لك les vidéos هذه plus خوتنا اللي راهم متغربين في الغربة واللي راهم معانا هنا. على بالك des fois même اللي معانا هنايا قال لك رانا نفيدوهم. مرحبا بهم. مرحبا بهم، ورانا نعطيكم ريحه البلاد، تشوفوا بلادكم، تشوفوا الطقس كيما علي هكا تكون تفرجوا la vidéo صباح لا ماكتا tous les jours من لا ماكتا. انا هادو التصاوير تشوفهم de Lyon، نشوفهم غير هكا هكا. Ce matin راني عايش وراني فيهم، راني من ال repère منا وكاميرا انا وياه ورانا نشوفوا. والله يبارك خويا اميرال، ما شاء الله ما شاء الله. الله يسلمك، وتحيا l'Algérie خويا، تحيا بلادنا، vive l'Algérie. ان شاء الله كما قال لك نتمنوا لخوتنا المتغربين هذا les vacances ان شاء الله يجوا كما قال لك ببلادهم ويحوسوا في بلادهم، واللي راهم معانا هنا يتهلوا في ولاد بلادهم كي يجوا يتهلوا في هادو خوتنا هادو، تهلوا فيهم soit في l'accueil soit في ما نعرقلوا لهمش، نرحبوا بهم حسن. هادو خوتنا راك فاهم، راهم جايين لبلادهم. يتوحشوا البلاد. يتوحشوا البلاد بزاف، ويقول لك انا نجي لبلادي ما نروحش لاسبانيا في vacances تاعي ولا نروح لبلاد واحدة اخرى، وهو قادر بدراهمه قادر يروح n'importe quelle البلاد ولا يروح تايلاند ولا يقول لك لا، ريحه البلاد. دراهمي ناكلهم في بلادي. Voilà، خاطرش علاش يبغي l'Algérie؟ بلاده وين كبر، وين قرا، وين تربى، وين الشوابين تاعه اللي راهم شوابين تاعه حيين ربي يطول في عمرهم، واللي توفوا الله يرحمهم ويوسع عليهم، يبغوا يشموا ريحه البلاد. هذه هي. حنا انا من هذا المنبر نقولوا كاع خوتنا التجار اللي راهم معانا هنا، يكون واحد متغرب وتعرفه بلي خوك وراه متغرب، زيد تهلا فيه شوية زيادة اللي راه معانا هنايا. صاي كي شغل تتهلا فيه، دير بلي راه كما قال لك زيدها شويه، زيد شوية من عندك باش كما نقولوا تتهلا فيه، parce que هذا خونا متغرب راه باي كما قال لك كي يجي ما يجيش وحده، يجي هو ويجيب معاه ولاده، كاين اللي ولاده زايدين تما، au moins تكون عنده نظره شابه على البلاد تاع بواه وتاع جدوده، فاهم؟ هذه اللي بغيت نباسيها، ونخلي علي خويا يقول لنا كلمة اخيرة. رانا نهار كبير هذا تاع 25 ولا 26 افريل. افريل. رانا jeudi. لقيت خويا اميرال صافي من المتبعين، صافي 4 ولا 5 نتبع نشوف البلاد ونتبع les repères وكذا تما بدون حرج. جيت حوست عليه، نعرف les repères تاعه، صبحت عليه ضربته ورانا نتقهووا ensemble، رانا نشوجو نبارطاجو ما شاء الله. والله الله يجيب الخير ان شاء الله. امين يا ربي. علي خويا، انا اشكرك جزيل الشكر، نقول لك بارك الله فيك و un grand respect ليك خويا اللي جيت، وكما قال البارح جا البارح علي خونا، انا كنت خدام البارح، c'est vrai قويت بخافه وعطيتها، وعاود جا اليوم، donc فرحت بالبزاف و ça m'a beaucoup touché والله العظيم. علي خويا، نقول لك شكرا جزيلا وتحياتي لخوتنا الناس الغربه، ونسلم عليكم ونقول لكم تلاقوا فيديو. غادي تروحوا معايا، انا غادي نخلي علي وتروحوا معايا. وقال لك علي دير لي dédicace تاع ال bateau تاع اليوم. شكون؟ بنتي تاع ال bateau تاع اليوم. بنت علي تاع اليوم، سلم عليها بزاف. ال bateau. bateau، نقول لك الله يحفظك ويطول في عمرك بنتي ان شاء الله، ونهار اللي تجي، نهار اللي ما جبتهاش علي. جات، راه مع راه هنا هي، راك هنا علي، نعاودوا نتلاقوا. ان شاء الله. ان شاء الله نشوفها، راك تساليني cadeau، ça y est، هيا نديرو كيما هكاك، هي هذه هي. المهم فايده وحاصل، تهلاو لي في رواحكم les DZ، ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخرى، ونهاركم مبارك ان شاء الله. السلام عليكم les DZ، ciao ciao، السلام عليكم.